أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله ملء سماواته وملء أرضه وملء ما بينهما. الحمد لله حتى يرضى. الحمد لله عند الرضا. الحمد لله إذا رضي. الحمد لله وكفى. وما لنا ألا نتوكل على الله. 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 وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعلى الله فليتوكل
فليتوكل المتوكلون وعلى الله فليتوكل المتوكلون وما لنا ألا نتوكل على الله وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هزم أعداءنا وقد نصرنا على أعدائنا وما لنا ألا نتوكل على الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله رب الأرباب مجري السحاب منزل الكتاب هازم الأحزاب هازم الأحزاب هازم الأحزاب الله لا إله إلا هو رب الأرباب ومجري السحاب ومنزل الكتاب وهازم الأحزاب وهازم الأحزاب وهازم الأحزاب فإن تولوا فقل حسبي الله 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 حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا وليس وراء الله مرمى وليس وراء الله منتهى حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا وليس وراء الله مرمى وليس وراء الله منتهى وما لنا ألا نتوكل على الله وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا وقد هدانا سبلنا وقد هدانا سبلنا وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا ولنصبرن على ما آذيتمونا ولنصبرن على ما آذيتمونا بالأسحار آذيتمونا بالأسحار آذيتمونا بالأسحار آذيتمونا بسحر القبور آذيتمونا بسحر القبور آذيتمونا بسحر المرشوش آذيتمونا بسحر المرشوش آذيتمونا بسحر المأكول آذيتمونا بسحر المأكول آذيتمونا بسحر الصور آذيتمونا بسحر الصور آذيتمونا بسحر الأثر آذيتمونا بسحر الأثر آذيتمونا ولنصبرن على ما آذيتمونا ولنصبرن على ما آذيتمونا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون وعلى الله
فليتوكل المتوكلون. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. فوقع الحق وبطل وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يافكون وبقى ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله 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 أم يحسدون الناس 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 على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس
أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء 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 الله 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 أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس في العلم يحسدون في العلم يحسدون في الذكاء يحسدون في الصحة يحسدون في الجمال يحسدون في الذكاء يحسدون في الاجتهاد يحسدون في العلم يحسدون في الرزق يحسدون في اللباس يحسدون في الأدب يحسدون في جمال الكلام يحسدون في الذكاء يحسدون في العلم يحسدون في العلم يحسدون ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله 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 ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يدمر كل شيطان بالعين شيطان بالحسد شيطان بالسحر شيطان بالعشق شيطان بالعشق شيطان بالإعجاب شيطان بسم الله والله أكبر يزلزل كل خادم في الجسد خادم في الجسد خادم في الجسد خادم بسم الله والله أكبر يزلزل كل ملك في القلب ملك في القلب ملك في العقل ملك في الدماغ ملك في القلب ملك في الأعصاب ملك في الأعصاب ملك بسم الله والله أكبر كبيرا الملك الحق العظيم يزلزل كل الملوك في الأجساد ملوك في الأجساد ملوك الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم أرقيك والله يشفيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يبريك. بسم الله الرحمن الرحيم يرقيك الله جل وعلا يشفيك من كل شر نفس أو عين حاسد. الله يبريك. بسم الله الرحمن الرحيم يرقيك والله يشفيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يبريك. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.